الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا مما Hello. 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 وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم على الأرض يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا إنك إن تذرهم على الأرض يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا اغفر لي ولوالدي